السلام عليكم والصلاة والسلام على من يطيب بذكره الكلام سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. وأهلا بكم متابعينا الأعزاء. تعتبر الكحة والسعال من الأعراض المزعجة والمؤرقة التي تصيب الجهاز التنفسي للإنسان، سواء كان الجهاز التنفسي السفلي أو العلوي، وتعتبر أيضا أحد الأعراض الشائعة لنزلات البرد والإنفلونزا، خاصة في فصل الشتاء. فالكحة والسعال يعملان على تهيج الحلق والزور، وهنا تبرز أهمية الزنجبيل في تهدئة الحلق والزور. وكما هو معروف أن الزنجبيل يحافظ على صحة الجهاز الهضمي بسبب قضائه على المخاط الذي قد يكون سببا في السعال. وتشير إحدى الدراسات أن بعض المواد المضادة للالتهابات الموجودة في الزنجبيل تحدث استرخاء لأغشية الشعب الهوائية، مما يؤدي إلى تهدئة الكحة والسعال بشكل كبير. كما يساعد الزنجبيل على تهدئة الألم والتهيج في الزور والحلق، ويعمل على استرخاء عضلات مجرى الهواء، فيخفف من التشنجات الناتجة بسبب الكحة والسعال. أما الليمون فمعروف عنه أنه يساعد في التخلص من البلغم المصاحب للكحة بشكل كبير، كما يساعد أيضا في علاج الاحتقان المرتبط بنزلات البرد الحادة. أما العسل الأبيض أو عسل النحل فيعتبر من أقوى مضادات الأكسدة، إضافة إلى احتوائه على مضادات الالتهابات القوية، مما يجعله فعالا جدا في علاج الكحة والسعال، وأيضا في علاج أعراض الحساسية الموسمية. وستكون النتائج مضاعفة في علاج الكحة والسعال إذا تم خلط الليمون مع الزنجبيل وعسل النحل في مشروب واحد. يعتبر من أفضل العلاجات الطبيعية التي تساعد في علاج الكحة دون اللجوء إلى الأدوية، بناء على ما جاء في تقرير الموقع الأمريكي تابوس. وإذا أعجبكم الفيديو فضلا ادعمونا بالاشتراك في القناة مع الضغط على علامة الإعجاب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.